واش فراسك ان هاد السيده اولا هاد الفتاه اللي كتبان قدامكم مؤخرا قدرت انها تصور واحد المبلغ عملاق من تطبيق تيك توك، واحد اللايف المده ديالو تقريبا شي 3 سوايع ونص، قدرت انه من خلال هاد اللايف تدخل واحد المبلغ عملاق. راه تنهضروا الاخوان على 20,000 دولار اللي هي 20 مليون سنتيم مغربيه في ظرف 3 ساعات. تخيلوا معايا الرقم الاخوان، 3 سوايع. هاد الفتاه اولا هاد المراهقه هي بنت الشعب، نقدروا نقولوا بانها من واحد الطبقه اللي هي كادحه. غير هو هنا الاخوان خاصكم تعرفوا بانه الاساتذه الموظفين الناس اللي كانوا تينصحونا من شحال هادي ما قدروش انهم يصوروا هذا المبلغ العملاق. تخيل معايا ان الاستاذ الا بغى انه يدخل 20 مليون سنتيم خاصو يتقاتل لمده 3 سنين. تخيلوا معايا لمده 3 سنوات بالمبلغ ديال 5000 درهم باش يلا يدخل هذا المبلغ ديال 20,000 دولار اللي هي 20 مليون سنتيم مغربيه. هنا الاخوان غادي نستحضروا واحد المقوله الشهيره ديال الفيلسوف الالماني كارل ماركس تيقول فيها: الرأسمالية ستحول الحياة إلى عملية ركض متواصلة ينسحق فيها تحت الحشود من يتوقف ليلتقط أنفاسه. شنو تيقصد كارل ماركس بهذه المقولة هذه؟ كارل ماركس تيقول بأنه غادي يجي واحد الزمان اللي فيه غتسيطر الرأسمالية أو النظام الرأسمالي الموحش، تنهضروا على الرأسمالية الموحشة، اللي الإنسان غيولي يدير أي حاجة باش يدخل العاقة. قولوا معايا أنه وصلنا لواحد الزمن الإخوان لدرجة أن الإنسان تيدير أي حاجة في الانترنت أو في السوشيال ميديا باش يطلع الفيوز، باش يدخل العاقه من خلال الادسنس او من خلال لي كولابوراسيون او من خلال الاشهارات اللي تيدوزوا في الفيديو. الى الان غادي نكونوا مفاهمين لانه وصلنا لواحد الزمان ديال التكنولوجيا، ديال الرقمنه، ديال الانتيليجنس ارتيفيسيال. الانسان خاصو يجرب حظه وصافي. الا انه كاين واحد الشريحه في المجتمع اللي تنسميوهم ناس ما واعيينش ما قاريينش ما عندهمش واحد لا كولتور، قدروا انهم يدخلوا السوشيال ميديا وقدروا انهم يديروا بلاصتهم. الا انه هاد البلاصه هذه اللي داروا في السوشيال ميديا هي واحد البلاصه اللي هي فيك او لا مزيفه، كتلعب على الترند او لا البوز ان صح هذا التعبير. وهنا الاخوان هذه شحال الاساتذه اللي قراونا والوالدين والاباء ديالنا كانوا تينصحونا تيقولوا لنا قراو اولادي او لا قراو باش توظفوا باش تخدموا الى اخره، باش تدخلوا واحد الصالير في راس الشهر. الا انه ولينا تنشوفوا ان هذه المقوله ديال الوالدين ديالنا والاساتذه وهذه النصيحه هذه كانت مجرد نصيحه مزيفه، ولا نقدروا نقولوا بانهم ارتكبوا واحد الغلط في حق لا جينيراسيون اللي طالعه، لانه الوالدين ديالنا والاساتذه والموظفين اللي كانوا قراونا مع كل تحيه لهاد الناس اللي قراونا. المهم الاخوان هاد الاساتذه او المعلمين اللي قراونا او الاباء ديالنا عطاونا واحد النصيحه اللي هي مزيفه، واللي هي انه قالوا لنا باننا خصنا نقراو باش نخدموا، يعني خداو الدراسه ولصقوها مع الخدمه. كتلقى مثلا الكور ما تيربطوش الدراسه بالعمل، لذلك ولينا تنشوفوا بزاف ديال المشاكل تيبانوا لنا في المجتمع لدرجه انه طالعه واحد لا جينيراسيون ما باغاش تخدم ما باغاش تقرا. تيقول لك علاش انا غنقرا، وواحد تيدخل 20 ولا 30 مليون سنتيم في تيك توك، واحد اخر تيدخل زباله الفلوس في اليوتيوب، واحد اخر تيدير ما عرفت شنو البروغراماسيون ولا الى اخره. المهم الاخوان الغلط اللي ارتكبوه الناس القدام هما انهم بيعوا لنا العجل بهذا المصطلح هذا، عوض انهم يقولوا لنا قراو باش تقفوا راسكم، باش تعمروا داك الدماغ، باش ملي تمشيو لشي بلاصه تعرفوا تهضروا، باش يكون عندكم واحد الباجاج اللي هو ثقافي، وباش تكونوا اناس اللي هما دي زانتيليكتويل. فشنو واقع؟ الانسان غادي تيقرا وتينقل باش يدبر على خدمه، وفي الاخر ما تيلقاش خدمه. وكاينين الناس اللي قراو عمروا الدماغ ديالهم ولكن في اخر المطاف ما لقاوش خدمه. هنا الاخوان الغلط اللي وقع او المشكل اللي وقع ان جميع لي جينيراسيون اللي طالعه دابا من هنا لقدام انا تنشوف بان القرايه ما غاداش تبقى. باش نكونوا واقعيين القرايه ما غادا وكتنقرض بهذا المصطلح هذا. انا تنهضر على التعليم الاكاديمي التقليدي خصوصا مع هذا الشيء ديال الرقمنه والديجيتاليزاسيون الى اخره. هنا الاخوان غادي نرجعوا للبلان ديال ديك الفتاه اللي قلنا بانها دخلات 20,000 دولار اللي هي 20 مليون سنتيم مغربيه في واحد الظرف اللي هو وجيز. تخيل معايا راه كاينين الناس اللي تيخدموا حياتهم كامله، تيفيق من 8 الصباح حتى ل 6 العشيه. تخيل معايا غادي يوصل 63 عام وما قدرش انه يجمع 20 مليون سنتيم. كاينين اساتذه اللي خدامين مثلا ب 5000 درهم كيتقاتلوا تيضربوا تماره لمده 3 سنوات باش يلا يجمعوا 20 مليون سنتيم. واليوم كنشوفوا براش بهذا المصطلح هذا شباب
شابات في تيك توك تيعريو راسهم اولا تيقولوا شي هضره اللي هي مزيفه، اولا واحد العصر يعني وصلنا لواحد العصر ديال التفاهه انك اي بلان درتي راه غادي تدخل العاقه. دونك الاخوان هنا غادي نستحضروا واحد التدوينه اللي كتبها حسن الحافه. نقدروا نسميو هذا الشخص هو فيلسوف مغربي مدون. انا نقرا عليكم التدوينه ديالو اللي كتبها من خلال 20 مليون سنتيم اولا من خلال هذه الفتاة. هنا تيقول حسن الحافه الاخوان، سمعوا معايا مزيان، كل واحد الله يسهل عليه ويعطيه ولا علاقه لاشنو غنكتب لتحت بالحسد والحقره وتمنى الفقر للاخرين. المصيبه اكبر من حاله فرديه كتدبر على راسها في زمن أتيحت فيه كل أسباب الكسب السريع غير المرتبط بالجهد والخدمة والعمل والموهبة، إنما التنصيت والابتذال والعهر بالجلوس قبالة الهاتف والدخول في دوامة تفاهة منقطعة النظير. المشكلة ماشي في وحدة كتجيب الفلوس بطريقة سهلة جدا أساسها واحد الضحكة ديال لا علاقة لها بالضحك في شيء، إنما بفكرة بموروث برياح ثقافة جديدة ستعصف بأخلاق المجتمع، بإنسان بلا قيم ينظر للنجاح من زاوية المال ومستعدون لفعل أي شيء للحصول على رضاه. تغير مفهوم النجاح من الجد والاجتهاد والمثابرة وتكريس قيمة الأجر مقابل المجهود، الانبطاح يحصل مداخل جيدة إلى آخره. أيه متفقين معك باللي راك بنت الشعب ومقدر عليك ومن حقك تطمحي في الحصول على ظروف عيش مغايرة تتحقق فيها الكرامة والراحة. الأسوياء بنتي يطرحون على أنفسهم قبل التفكير في الخوض في الابتذال عديد الأسئلة المزعجة. إلا تسمعتوا معايا مزيان الإخوان في التدوين اللي كتبها الحسن الحافة المدون المغربي، أنا تنسميه فيلسوف صراحة، هاد السيد هذا قال بأنه هاد الفتاة هذه حاولت انها تدخل السوشيال ميديا وخصوصا تطبيق تيك توك، الا انها ما ضرباتش الحساب او ما طرحاتش مجموعه من الاسئله على راسها واش هذا الشيء اللي تدير غادي ينفع المجتمع، واش هذا الشيء مهم. دوا على بزاف ديال البلانات وقال باننا وصلنا لواحد الزمن ديال التفاهه، الانحطاط الاخلاقي الى اخره. هذه من جهه. من وجهه نظري انا تنقول الاخوان بانه خاصكم تعرفوا بان المغرب حطم رقم قياسي في نسب البطاله او لا الشوماج. تخيلوا معايا ان المغرب حاليا وصل لواحد المعدل تاريخي ديال البطاله، راه تنهضروا الاخوان على 13.2% هي نسبه البطاله حاليا في صفوف الشباب المغربي. وهاد الهضره ماشي ديال الاخوان، وانما هادو احصائيات خرجت بهم مؤخرا المندوبيه الساميه للتخطيط. الناس اللي متبعين ليكونومي ولي ستاتيستيك والاحصاء الى اخره راه غادي يفهموا الهضره ديالي. دونك الاخوان الشباب ولاو تيحسوا بواحد الفراغ وجودي، ولاو مكتئبين، ولاو داخلين في واحد ديبرسيون خايبه بحكم انهم ما لاقيينش خدمه، بحكم انهم تيشوفوا راسهم في واحد المجتمع اللي لا يبشر بالخير، تيشوفوا راسهم في واحد المجتمع اللي هو منافق، تيشوفوا راسهم بانه المستقبل مظلم بحال داخلين لواحد النفق ويتخبطون وصافي. لذلك طلعت واحد لا جينيراسيون مؤخرا اللي هي لا جينيراسيون ديال التيك توك او لا جينيراسيون اون جينيرال ديال السوشيال ميديا. وهاد الناس هادو عوض انهم مثلا يسيروا يدبروا على شي خدمه ولا يتعلموا شي مهاره او لا شي حرفه، عوض انهم يتعلموا هاد البلانات هذا ولا شي سكيلز او شي موهبه، مشاو دخلوا ديريكتومون للسوشيال ميديا وتيطلقوا الكاميرا او التليفون ديالهم، الكاميرا ديال التليفون، وتيبداو يديروا شي حركات اللي هي حيوانيه غريزيه. دونك الاخوان انا تنقول بانه ما خصناش نلوموا هاد الناس هادو اللي تيديروا هاد البلانات، وانما خصنا نلوموا مجموعه من الجهات اللي خلاو مثلا هاد التطبيق هذا انه يولي رائج. فمثلا الى خدينا المملكه العربيه السعوديه مؤخرا حبسوا الميزه ديال اللايفات او الدونيشن في تطبيق تيك توك، لانه شافوا بانه تيتصرفوا او تيتانفيستاو زباله الفلوس تما في هذا التطبيق هذا. كتطلع شي وحده كتشطح واحد خونا تيصيفط ليها مثلا الاسد او لا الكون او لا تيصيفط ليها الاف الدولارات، راه تنهضروا الاخوان بالملايين. دونك الاخوان انا من وجهه نظري والله اعلم لا يمكننا ان نلوم هؤلاء الشباب
لانهم في حاجه ماسه الى المال، وخاصهم يديروا اي لعيبه باش يدبروا على المال. وداك الزمن ديال النصائح ديال الوالدين ديالنا والاساتذه الى اخره، فهي نصائح اكل عليها الدهر وشرب، بهذا المصطلح هذا. دونك الاخوان انا تنشوف بانه المسؤوليه خاصها تحملها الدوله، خاصها تمنع هاد الدونيشن، خاصها تمنع اللايف، خاصها تمنع تطبيق تيك توك ان صح هذا التعبير، لانه فريمون وصلنا لواحد المرحله ديال عصر التفاهه. الانسان تيدير اي حاجه تيدخل العاقه بدون ما يضرب تماره، درجه من واحد الناحيه اخرى تلقاو الناس تيضربوا تماره ديال بصح باش يصوروا العاقه ديال بصح. وماشي غير هادشي الاخوان، الموضوع ديال هذا الفيديو هذا، وسمحوا لي الا جا الفيديو طويل شويه غتسمحوا لي، الا انه الموضوع الحقيقي او اللب ديال موضوع الحلقه ديال اليوم هي الفردانيه او لا لانديفيدياليزم. الفردانيه الاخوان هي اننا وصلنا لواحد المجتمع فرداني تيعيش بوحدو، كل واحد عايش بوحدو، لدرجه انه المغرب هذه شحال مثلا الى رجعنا للستينات السبعينات الثمانينات حتى ل 2010 المجتمع المغربي كان واحد المجتمع اللي هو جماعي. دغيا كتلقى الناس تيعمروا القهوه في العشيه، تيجلسوا العائله تيتجمعوا قبل ما يبان هذا الشيء ديال السمارت فون. هنا هذا المجتمع تنسميوه مجتمع جماعي او لا مجتمع مبني على صله القرابه الى اخره. مع مرور الوقت غادي يجي الكونفيرمون او لا كورونا 2020 2021، هنا بالضبط غادي ينفجر او لا غادي تنفجر الظاهره ديال الفردانيه. وقليل اللي تيهضر على هذه المواضيع الاخوان. الفردانيه بمعنى اخر انه ولينا تنشوف واحد لا جينيراسيون منحصره على ذاتها، ما بقاوش باغيين يهضروا على مع بنادم، داخلين في واحد ديبرسيون خايبه. كتلقى بنادم شاد التليفون تيسكرولي ما تيدير والو، كتلقى بنادم جو سي با دونك داخل في واحد ديبرسيون خايبه. والاشكال انه كتلقى الانسان تيلقى السعاده ديالو في الاكتئاب. دونك الاخوان وصلنا لواحد الزمان اللي خطير وخطير بزاف، وهذا الشيء بسبب التكنولوجيا. والاغلبيه منكم غادي يكونوا شافوا دوك النظاظر الجداد اللي مخرجاهم ابل، وهادو من بين التكنولوجيات اللي غادا تزيد تعقد المجتمع اكثر، وغادا تزيد من الفردانيه ديال المجتمع.